عرفتي شنو هي النجم؟ النجم الصاخب يمكن داك النجم اللي في السماء. لا ماشي الثاقب، لا ما كاينش هذا الثاقب كاع في القران. النجم الثاقب. الاخوان انا درت لايف بلاتي، اسمحي لي واحد الدقيقه. على فكره السي الفقيه هنا دقيقه الله يجازيك بخير اختي، الله ينورك. الاخوان اللي معنا في هذا اللايف الكونت كبير، راه اللايف مستمر في الكونت الاحتياطي اللي هو غتلقاوه في هذا الكونت هذا اللايف. اللي بغى يجي يحضر في اللايف راه دابا حاليا داير اللايف ديال البرنامج في هذا الحساب اللي هو الفقيه داعم حسابات. الفقيه داعم حسابات، دخلوا كتبوا الفقيه داعم حسابات بهذه الطريقه غتلقاو فيه 45 غتلقاونا في اللايف. اجيو اللي بغى يحضر لنا اللايف ديال الزواج ومن بعد اللايف ديال الدعم ان شاء الله. ودابا حاليا كنديروا التعليم صور من القران الكريم. دخلوا عندنا مرحبا بكم، غتلقاونا في اللايف في الكونت الثاني. اللي بغى يدخل مرحبا به والف مرحبا. يلا نتلاقاو في الكونت الاحتياطي ان شاء الله. مرحبا. يلا زيد اختي بدايه. والسماء والطارق، بداي من الاول. واخا راه عرفتي وعيدت عليا ما قالت لي راه كنتفرج فيك. انت شوف انا غنقرا وانت عاودي من بعدي. صافي صافي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كنقولوش اعوذ بالدال المهمله، كنقول اعوذ. شنو هو الفرق ما بين اعوذ واعوذ؟ اعوذ من عاد يعود، بحال اللي كتقول الشيطان تعالى عندي برزطني. غنقول لك تبرزطتي حيت ما قلتيش اعوذ بالذال، قلتي اعوذ بالدال، وهذا غلط كيوقعوا فيه بزاف ديال الناس. حتى هادو اللي كيسبوا في اللايفات كيوقعوا فيه، فهمتي؟ ما كيعرفوش حتى يستنجاو يا ربي السلامه، والوضوء ما يعرفوش ليه، ومسالين يسبوا عباد الله. وراه شوف واش اكثر من هذه اختي ابو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه. تعرفي ابو بكر الصديق؟ طبعا رضي الله عنه. من العشر المبشرين بالجنه، قريتيها في المدرسه. ابو بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي هذو من العشر المبشرين بالجنه الى قائمه طويله. يعني هاد الناس بشرهم الله بالجنه في الحياه ديالهم، ومع ذلك ما ناضوش كيهزوا العصا وكيتضاربوا مع عباد الله وكي يعني يقتحموا عباد الله ويسبوا عباد الله. لا بالعكس، كانوا كيسبوا ريوسهم. ابو بكر الصديق كان كيوقف قدام المرايه وكيسب راسو، كيعير راسو، كيقوم راسو، ما كيشوفش الناس يعني. وكان كيقول واحد المقوله مشهوره عنده ابو بكر الصديق، كيقول والله لو علمت احدى قدماي في الجنه فاني لا امن مكر الله حتى اضع الاخرى. معناها فهمتي المعنى ديال الحديث ولا الايه ولا الكلام ولا لا؟ ممكن تعاودها ونشرحها لك. والله لو علمت، انا نقولها لك بشويه باش تفهميها. والله هذا ابو بكر الصديق كيقولها، كيقول والله لو علمت احدى قدماي في الجنه فاني لا امن مكر الله. يعني قال لك ابو بكر الصديق والله زعما واخا تدخل الرجل اليمنى للجنه، الرجل اليمنى تدخل الجنه والثانيه ما دخلتش، ما نثيقش بانني انا من اهل الجنه. ومع ذلك ان الله تعالى بشره بالجنه. واش فهمتي؟ سبحان الله. فهذا من المبشرين بالجنه. تخيلي معايا هذول اللي كيسبوا في اللايفات عباد الله، كون ربي بشرهم بالجنه اش كانوا غيديروا؟ كانوا غيخرجوا بالسيوفه وبالماس ويقتلوا عباد الله. يشوفوا شي وحده ما دايرهش الزيف ولا شي وحده معريه ولا شي وحده متبرجه، الله يهدي الجميع. حنا شوف هذيك المتبرجه كنرجاو فيها الخير، وهذيك اللي عريانه كنتمناو فيها الخير، لان ما كتعرفش شنو هي دايره وشنو خلاها انه تبرج. لربما طاحت شي راجل اللي محنها وعذبها وكرفصها، فهي تعقدات وخرجت لديك الطريق. فخصنا نعرفوا نخرجوا للمجتمع ونحطوا يدينا في الجرح. فين هو الجرح؟ فين كاين الجرح؟ اما باش نبقاو نهضروا ونتكلموا هكاك من فراغ راه ساهله. واش فهمتي؟ يعني انا بغيت نقول لك انك الحمد لله انت ماجوره باذن الله. ملي طلعتي وقبلتي انك تعلمي تقراي القران انت ماجوره باذن الله. عندك جوج ديال الاجور. من يعني من يتعلم في القران فله اجران، اجر القراءه واجر التعلم. بغيت نتعلم من زمان ولكن ان شاء الله على يدك نتعلم. مرحبا. يلا عاودي من ورايا. اعوذ. عاوديها. أعوذ مزيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. والسماء والطارق. والطارق هذيك القاف شنو القاعدة فيها؟ انا صراحه ما حفظتش القواعد، ما نكذبش عليك. هو دابا غتعلمي والناس كلهم غيتعلموا. هذيك القاف ملي كتكون ساكنه في القران، القاف ملي كيكون فوق منها سكون يعني كتطبق فيها قاعده القلقله.
والقلقله عندها 5 الحروف، الا كانوا ساكنين هاد الحروف 5 كيتقلقلوا. معنى هاد 5 الحروف شنو هما هاد 5 الحروف؟ هي كتجمع في كلمات قطب جدين، القاف والطاء والباء والجيم والدال، 5 الحروف الا كانوا في القران الكريم كاينين وكانوا ساكنين فيهم السكون كيتقلقلوا. يعني معنى هنا في هذه الايه قول الله تعالى والسماء والطارق، كنقرا والسماء والطارق، كنقلقلوها قا، والسماء والطارق. عاوديها والسماء والطارق. الله يجازيك بخير، بارك عليك. غير هذه الايه بزاف الناس كيقولوا لي هبطها راك شطاحه ما كتشطحش. شي تكون شطاحه تكون كتشطح تكون كتردح فيها خير من قبلات انها تطلع عند الفقيه وتتعلم قراءه القران، فيها خير. مالكم اصاحبي كتحكموا على دين يسر ودين تحبيب ماشي دين ترهيب، نحببوا الناس في دينهم. الا كانت هذه شطاح وكتشطح وطلعت عندي وتعلمت القران وارتحت في قراءه القران، غدا ولا بعد غدا صافي تولي كتقرا القران بفضل هذا اللايف وبفضل هذا الانسان يستقبلها ببشاشه وابتسامه وعلمها. فما تكونوش يا صاحبي متحجرين. الله تعالى اش كيقول؟ الله تعالى اش كيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فاعفوا عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر. فهذا الدين دين يوصل الحمد لله، فما تحجروش على الناس واسعا. الله تعالى كيقولنا في القران واحد الايه عظيمه كيقول فيها الله تعالى قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم. ما معنى اسرفوا على انفسهم اختي؟ فاهم هذا اسرفوا؟ الشرح ديالو دبروا بحال هكا. لا دبروا لا ما كاينش. اسرفوا يعني خسروا بدل. دبروا جبتيها من المنجد ديالك من راسك. لا يعني اسرفوا يعني كتخسر. لا اسرفوا يعني بالغوا. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم اي الذين بالغوا في الذنوب. اللي بالغوا في الذنوب قال لهم الله تعالى هاد الناس اللي بالغوا في الذنوب، يعني ما معنى بالغوا في الذنوب؟ داروا ذنوب خطيره جدا، داروا معاصي من الكبائر. الله تعالى قال لهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. واش الله تعالى اللي خلقك أنت وخلق هذه وخلق هذا وخلق الآخر ورحيم بعباده، وأنت غتبغي تقول لي جي نزلها حيت كتشطح؟ أسيدي تشطح ولا تردح، هذه حياة هذه. أنا شوف أنا واجبي نستقبل أي واحد من المجتمع اللي يشطح واللي مغني واللي يقرأ واللي أي واحد يطلع مرحبا به ونصحوا له القراءة ونحببوه في الدين ديالنا. راه الناس علاش خوات الجوامع؟ الشباب سيروا شوفوا الجوامع دابا غتلقاو واش غتلقاو الشباب؟ ما غتلقاوش الشباب، غتلقاو غير دوك الناس الشياب الناس الكبار هما اللي غتلقاوهم معمرين الجوامع. علاش؟ لان الناس اللي اليوم يعني كيدعوا الى الله كيدعوا بواحد الغلظه القلب، وهذا الشيء ما خدامش مع الشباب ديال اليوم. راه حنا هذا الجيل ديال التيك توك اللي عنده التيك توك خاصك تتعامل معاه بواحد الطريقه زوينه لبقه فيها التيسير فيها الرفق. الله تعالى قال لك وكذلك جعلناكم امه وسطا، الوسطيه والاعتدال. فنطلبوا الله تعالى يسر لك اختي، وشكرا كنشكرك بزاف انك طلعتي كنطلع معك باش نتزوج وما كتاب. شوف القراءه طلعت معك. مرحبا مرحبا الله يسر لك. سعيده وشرف لي طلعت معك. تحياتي اختي العزيزه وسلمي على الحاجه بزاف. انا باش نتبعك دابا في التلفازه. يلا شكرا. مرحبا مرحبا.